خوتي، جيت نحكي لكم واش صرا معايا في المغرب، وما هيش فتنة وانما نهضر صح. انا ما نتنافقش، انا ما نحبش واحد contre اولاد بلادي، ما نحبش واحد contre بلادي من الاخر. تسمى اللي حيبعث لي فتنة راح نبلوكيه مباشره. انا واحد من الناس عندي شحال عندي 77 K، وانما لحقوني السبان وراح نبارطاجي كيما راكم تشوفوا هذا وهذا وهذا، كيما راكم تشوفوا يسبوا فينا. معليش، خرجنا من l'hôtel تاع كريستيانو رونالدو، بتنا فيه، كملنا inDrive، جا inDrive، ركبت معاه، غير ركبت معاه انا ما نحشمش، قلت له علاه نتوما المراركه راكم contre نا؟ قال لي non، انا عايش في la Suède. قلت له ماشي كامل كيف كيف، ويقصر ويضحك. صاحبي شارجه معاه تليفون à l'aise. Eh ben واش يصرى؟ لحقنا l'hôtel اللي بدلنا ليه عند صاحبي واحد اخر، يعني شنو انا رانا في ثلاثه، انا وواحد صاحبي اللي كان معايا وصاحبي اللي راهو في l'hôtel. رحنا ليه، قارا الطوموبيل تاعو، صورت la vidéo لكم تشوفوا فيها، عادي ما كاين والو. جبد صاحبي باش يسلكو، اعطاه 200 درهم، قال له ما عنديش الصرف، قال له OK، قال له OK دوك نصرف لك. راح يصرف، ما حبوش يصرفوا له سوبر ماركت ثم. انا واش درت؟ جبدت 100 درهم. قال لي او ال problème في ال 50 درهم، يعني هي شحال جات الكورسه؟ جات 57 درهم. قلت له OK، كيفاش نديرو؟ كيفاش نديرو؟ كنت مخبي 20 درهم. انا البلاد اللي نروح ليها نخبي العملة تاعهم. كانت واحد العملة هكا شابه مستيكيه، قلت نخبيها انا souvenir، ولكن البلاد هذيك ما تستاهل حتى souvenir في حياتي انا وفي الالبوم تاع حياتي انايا. Eh ben واش درت انايا؟ عطيت له 20 و20 درهم ولات 40، بقات له 17 درهم. كيفاه ندير؟ كيفاه ندير؟ كيما راكم تشوفوا في الفيديو، بديت نحسب انا بالواحد، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، حتى نلحق له 57 درهم. شفت فيه كيما هكا، déjà هو كان يطيح، كان يسب، parce que علاه؟ قلت له انا يا normalement انت inDrive، انت عندك الصرف، انت طاكسي، انت عندك الصرف، ماشي انا نروح نحوس لك على الصرف، انت تروح تحوس على الصرف. معليش عادي، بدا يطيح وبدا يسب. انا يا واش درت؟ كيما كنتو تشوفوا في الفيديو، قاعد نحسب بالواحد، زوج، ثلاثة. قال لي علاه راك تمد لي بالواحد والزوج وثلاثة؟ قال لي انا نخدم عند يماك بالطياح. سامحوني على هاد les mots. ما تسبش، ما تسبش، مش خايفين منك، مش حابين مشاكل، ما رانيش. وانما الحقيقة نحكيها، انا ما نتنافقش. انا جو واحد جا contre ي ثم تهدر يديوك الحبس. طيح لي صاحبي، انا قاعد ساكت، parce que علاه؟ خايف على روحي، ما عندنا ثم سفاره، ما عندي لي ديفوندي عليا، ما عندي والدي يخافوا عليا، ما حبيتش نهدر. malgré يسب لي ما وانا واحد اخر يسب لي ما ندمرو نفزدو. بصح ثم في بلاد راكم شفتوا التصويره، راهو واحد تليفونه محتجز، ça dépend وقتها، الصحفيين ضربوهم وحجزوهم، والسيد هذا تاع بالقاسمي رؤوف راهو في الحبس. ما imagine كون ضربت واحد انا. معليش، لا عليه. جا صاحبي الثالث بدون ذكر الاسم تاعو، واش دار؟ احترم روحك. قال له لا تطيح واسكتوا منك. انا قلت له مانيش خايفين منك، انا مانيش حاب المشاكل. طيح له بمو صاحبي، قال له ما طيحش. سي خونا ضرب صاحبي، ضرب directement. انا نفك فيهم، ما حبيتش، parce que علاه؟ المغاربة اللي كانوا دايرين ثما ما كانوش يديفونديو، المغاربة اللي كانوا دايرين ثما بقاو غير يشوفوا بعينيهم، ما حب حتى واحد يقدم يفكنا. واش درت انا؟ ما حبيتش نضرب انا، parce que يقول لك تحاماو فيه واحد. زاد جا صاحبي الثالث قاعد يفك، علاه؟ parce que صاحبي الاخر déjà دمرو فيه متر ونص، طلع له عينه هذه قد هكذا. بصح كيفاش؟ ما حبيتش نتلاح، parce que لو كان صورونا راح تزيد تصرا كبيرة و capable يشكي علينا هو ونكونوا في الحبس، يقول لك تكوين مجموعة اشرار وتحاموا في واحد ويجيب علينا الحق. Eh ben خليت صاحبي في صاحبي، ضربوه وفكينا علينا وفوتنا la journée تاعنا عادي. من بعد تحلف فينا وقالنا باللي دوك نجيب صحابي، parce que علاه؟ هو يسكن في الحومه هذيك. قالنا دوك نجيب لكم، شوفوا كل انواع السبان، كل انواع الطياح. سير نطبوا لامك يا ولد القحبه، سير. شوف. وهو في الاول واش قال لنا؟ قاسم كان يقول لنا non، الناس ماشي كامل كيف كيف، شغل كاين ال bien وكاين الحاير. وهو في الفرصة الاولى دار علينا سبنا يماتنا. علاه؟ parce que قلت له انا روح جيب الصرف انت inDrive وسكت، وبقى يسب لنا في يماتنا. ما حبينا نديرو في بالو خايفين منه، وهي كنت حامين عليه في ثلاثه، والله انا برك صاحبي جا جاب الحق. هذو اناس يدوروا في هضرتهم. خوتي، ماهيش فتنة وانما سبونا شهادة، حقرونا خاوتنا، حقرونا les influenceurs اللي راهم ثم. خوتي، هو يقول لك خاوه خاوه ويقول لك باللي انت خويا ونحبك et tout، mais هما اللي قلوبهم كحل، هما اللي يغدروا، هما اللي يخونوا. انا هذه تجربه عشتها انا، مش حكاوها لي، parce que علاه؟ واش حكاو لي؟ نفس القصة اللي تحكى، كل واحد كيفاش يغدر، فما يتامنوش. فالامن والامان في بلادنا نعمه، الحمد لله على نعمه الامن والامان في الجزائر الحبيبة الغاليه. والشهداء لو كان جاو عندكم خمسة من الشهداء اللي راهم عندنا، لو كان راهم حرروا لكم سبته.